اكو دمعة بعيونك. شكرا. لا أريد أن أتحدث عن ما بداخلي، عما بداخلي. شكو بداخلك؟ لأنه أنت عايش بهاي مدن الثلوج والموسيقى ومدن الرخاء، ولكن القلب في مكان آخر. شلون تقنعني؟ في الخليج العربي. كل الألحان اللي لحنتها كنت بجوار امرأة؟ مو بجوار امرأة، بوسط امرأة. في قلبي امرأة. في قلبك؟ إيه. هل سكنت قلوب النساء؟ لا أبدا. يعني لا، يعني ما خططت لشيء، بس كلها صارت تلقائية، صدفة. أنت الآن بلا امرأة؟ إيه. شلون عايش؟ بلا امرأة معي. معك. ولكن معي ومعي. يعني أنا أتخيل في وجهها في وجوه كل النساء. هي واحدة؟ طبعا. أوف. وطولها في أطوال كل النساء. وحتى مفرداتها اللي تعلمتها العراقية، هي مو عراقية. بس تعلمت مفرداتنا احنا العراقية وقامت تحكي بيها. فهذا يخليني يعني انحني لها احتراما.